بقوله سبحانه: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام، حين تركهما بأمر الله له في ذلك الوادي الموحش القفر. وفي تفصيل تلك الحادثة العجيبة التي أشار إليها القرآن، أخرج البخاري وغيره عن ابن عباس رضي الله عنهما أن إبراهيم عليه السلام حين رحل بهاجر وابنها إسماعيل رضيعا إلى مكة بأمر الله له، وضعهما تحت دوحة عند موضع البيت، وليس بمكة يومئذ ماء ولا أحد، وترك لهما جرابا فيه تمر وسقاء فيه ماء، ثم قفا منطلقا، فتبعته أم إسماعيل قائلة: يا إبراهيم، أين تذهب وتتركنا بهذا الوادي الذي ليس فيه إنس ولا شيء؟ قالت له ذلك مرارا وهو لا يلتفت إليها، فقالت له: الله الذي أمرك بهذا؟ قال: نعم. قالت: إذن لا يضيعنا. ثم رجعت فانطلق إبراهيم حتى إذا كان عند ثنية كداء حيث لا يرونه استقبل بوجهه البيت، ثم دعا بهؤلاء الكلمات التي حكى الله سبحانه: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم